واسمع اسمع دابا الاستقبال داروا له، دابا الاستقبال اللي داروا للسي عبد المجيد. اسمع ابن عمي الاستقبال، اسمع اسمع الاستقبال ابن عمي اسمع. شتي داكشي نتاع كوريا الشمالية، كوريا الشمالية ابن عمي، كوريا الشمالية نتاع جوميه، ماشي حتى كوريا الشمالية الحقيقية. ايوا فين هادشي؟ اي ماشي هنا، ليس هنا، بلاتي غادي نديرو ال compte الاخر. خليكم معايا ما تزبيش ما تقطعش. والله لو ناظرته لما عادت لك المعزه. شكون انت؟ شو هاد رشدي هذا؟ رشدي سير اودي سير، سير اودي سير. هذوك داك العبط ديال هوكستان ما ديروهمش معايا صاحبي. سعيد انا كنشمكم، انا التعليق جزائري كنشمو تعليق جزائري، اقسم بالله الا كنقرا التعليق كنعرفو جزائري. شوف بكل تواضع، زوينات بكل تواضع. سعيد ما جاتش معاك، ما جاتش معاك. ها والله العظيم كنقرا التعليق كنعرفوا واش جزائري ولا ماشي جزائري. ايا نمشيو نشوفو. ها هو، اييه ها هو. دخل لواحد القاعة، ما عرفناش ديك القاعة نتاع من، واش نتاع شي مطعم ديال الداخلي ولا شي مدرسه ولا المطار ولا سبيطار ولا الولاية ولا ما عرفناش. دخل هو وشام قريحه، هذاك شام قريحه ما عرفتش كيدير معاه، ما عمر شفت انا شي دولة عندها جوج الرؤساء حتى شفت انا هذا، اقسم بالله ما كاينه. وماشي كيوقف واحد القدام واحد من موراه، يعني جاي معاه، يعني الوفد مرافق، لا لا لا، واقفين بجوج بجوج غاديين كذا. هادو دابا حتى في الصلاة الا مشاو يصليو غيصليو بجوج، ويصليو قبل الامام. هادو شتي داك المرة ملي مشى تبون صلى مع الامام، هو والامام صف واحد. المرة الجاية الا بانوا شي صلاة كيصليو مرة، غادي يصليو هو هذا وشنقريحه قبل الامام، عاد الامام من موراه، عاد المامومين من موراه. مبالغ فيه صاحبي، والله الا فيه بالله. السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون على تشريفنا بزيارتك الكريمة إلى هذه الولاية المجاهدة المضيافة في شهر نوفمبر التاريخي. سيد الرئيس، شكرا على مجهوداتكم الجبارة وقيادتكم الرشيدة التي تسير في طريق الريادة والمحورية في فضائها الإفريقي والعربي بقيادة رجل فذ مقتدر استرجع هيبة الجزائر في. يا مفترية دابا انت كتعرفي المحورية، ها؟ المفترية الكذابة، دابا انت كتعرفي شنو هي المحورية، ها؟ المحورية، شكون كيعرف المحورية في هاد التيك توك؟ زيد لا مجتهدة مجتهدة والله العظيم. المحافل الدولية ورفع ذكرها بين الأمم وسطر معالم نهضتها ورسم روابط علاقاتها الجديدة في ظل ثوابت الأمة الجزائرية وقيم ثورتها المجيدة. سيد الرئيس، نساندك ونشد على عضدك من أجل المواصلة في رفع التحديات داخليا وخارجيا وإرساء قواعد التنمية المستدامة من أجل الجزائر الجديدة المتطورة ورائدة بين الأمم. نشكر أجل التنمية المستدامة بنتي، أنا درت فيها الماستر وما فهمتهاش. أنا درت الماستر بنتي في اللغات والثقافات المغربية والتنمية المستدامة، ومازال ما فهمتش شنو هي التنمية المستدامة. والله ماني عارف دابا. الله يا بنتي، الله يا المفترية، بنتي بزاف على هاد الكذوبة بنتي. يا بنتي يقولوا لك طل الربيع وحل الرئيس في هذا البيت الجميل الأنيق. وها نحن ذا نرحب بك أنت كصديق، وسنمشي معا في هذا الطريق. هاكا بنتي، هادشي اش داك انت المحورية والمستدامه، يا وانتم تحفظوا ولاد الشعب وما عارفين شنو. يا الكاريكاتور نتاع كوريا الشماليه، البنت نتاع العصافير تزقزق والفراشات تطير في الحدائق، وانت يا رئيسنا جئتنا بالبرائق. وانت البرائق جمع بورقه، راه جاب لهم البورق، غيدير لهم البورق من الجزائر العاصمه، هما بزاف البراقات البرائق. زيد بنتي زيد، والله الا حلوة هاد البنت هادي. سيري الله ينجيك ويسجيك بنتي، سيري الله يحفظك والله ينجحك ان شاء الله تولي انت الرئيسه، لان انت كتهضري العربية احسن منه. نقسم لكم بالله الا كتهضر العربية احسن من الرئيس نتاعها. حافظه، واخا حافظه حافظه، ها هي حافظه كتهضر احسن منه. سيري يا بنتي الله يوفقك ان شاء الله يا بنتي، من هنا ل 2060 ولا 2050 نشوفوك رئيسة الجزائر. صافي، الا ما كتبتش الجزائر الفوقانيه شوفي مع التحتانيه، لان ديك التحتانيه راه باينة ب5 سنين 6 سنين غتستقلوا. وديري يا بنتي الحملة الانتخابية سابقه لاوانها، وعيطي للشرعي يدير لك تدوينات. صافي يا بنتي، زيد يا بنتي زيد. محافل الدولية ورفع ذكرها بين الأمم، وسطر معالم نهضتها، ورسم روابط علاقاتها الجديدة في ظل ثوابت. دابا باش عجبتني هذه البنية هذه الرئيس هذه فيها شي عرق فاسي هذه بزاف على التمكن من اللغة العربية. هذه فيها شي عرق نتاع بن جلون ولا بن شقرون. الرئيس هذه مخنشلات. زيد بنتي زيد. الجديدة في ظل ثوابت الأمة الجزائرية وقيم ثورتها المجيدة. سيد الرئيس، نساندك ونشد على عضدك من أجل شتي هادي دخلت اللعيب دابا بنتي، شتي اللي ما بغيناش بنتي، كنتي غادية مزيان، تنمية مستدامة، ها شتي دابا العيب. دابا اش غنديرو دابا؟ دابا باش نهبطوك. دابا واش نديرو لك ال signal ولا ال bloc ولا اش غنديرو لك دابا بنتي؟ انتي بنيه صغيرة، معليش يا بنتي سير نديرو راسنا ما سمعناش، ها غير حيت صغيرة بنتي راه كيحفظوك. اش غدير بنتي؟ هذا هو دابا البؤس ديال خوتك بنتي، دابا البؤس ديال الشعب خوتك تما في الجزائر، هذا هو البؤس نتاعهم، كيحفظوهم هادشي وما عارفينش، والله ما عارفين حتى وزه. وفي راسك بنتي ما عارفينش بان الصحراء الغربية كاينه تما في الجزائر، تما راه السفيره جات عندكم بنتي، مش ما استقبلتيهاش تهضري معاها، ما تعرفيش l'anglais. راه l'anglais بحال انت كتهضري بالرا، هي هذيك l'anglais right ساهله. دابا انت مع الرا عندك الرا ساهله l'anglais. مادلين اولبرايت. صافي يا بنتي. ايوا شوفي يا بنتي، تقدري تفرجي هذا ال live، ما نعرف، انا نعرف يمكن انت العائلة ديالك هذاك المسخوط اللي كيجي عندي داك سميتو هذاك اللي كيشرب اتاي من تيمبوكتو كيسكفو في تيندوف في بشار، سميتو داك خونا سميتو علي لابوانت، علي لابوانت. سيمو بوسطون تحياتي خويا عبيد بيباخي عبيد. ها سير بنتي زيد واخا زيد. المواصلة في رفع التحديات داخليا وخارجيا وإرساء قواعد التنمية المستدامة من أجل الجزائر الجديدة المتطورة ورائدة بين الأمم. أشكرك. سمحوا لي نتصور معكم. وما تصورش معاهم، تصوري مع داك البنت، هذوك الاخرين مساكن واقفين تما، والله الا بقاو فيا مساكن بالله، لابسين دوك الدراعيات ديال البوليزاريو. خوتي الجزائريين والله العظيم الا هذا المسخوط هذا كيوجد شي حاجة مفاجئة عندكم تما، احضيو راسكم. ها مشات لكم ابن عمي داك سميتو عليه، هذيك تندوف مشات، هذه خطه من عمي هذه. انا نقول لكم الخطة هذه من هنا واحد 7 سنين 8 سنين غادي تستقل تما الصحراء الغربية في تندوف، ومن بعد غادي نديرو معاها سميتو عليه، قال رملوا التاريخ ديال البيعة يرجعوا للمغرب وغتولي مغرب. وانا كنقولها لكم، غنحشوها لكم غير بالفن.